إذا غادي نشوفوا هذا التمرين هذا فيما يخص تساوي متجهات. Exercice 1 ABCD est un parallélogramme et ces diagonales se coupent en O. Les diagonales ديالو كتقاطعوا في O complété par un vecteur égal. شنو هو المتجهة اللي كتساوي AB؟ شنو هي المتجهة اللي كتساوي BC؟ شنو هي المتجهة اللي كتساوي DO؟ شنو هي المتجهة اللي كتساوي CD؟ في الشكل دائما. AO شنو هي المتجهة اللي كتساوي لنا AO؟ هي AB. المتجهة اللي كتساوي هي DC في الشكل سام فوق المتجهة. شنو هي المتجهة اللي كتساوي BC؟ BC هي هذه المتجهة اللي كتساويها في الشكل هي المتجهة AD باش يكون عندهم لا ميم ديريكسيون ميم سونس ميم نورم. BC كتساوي المتجهة AD. شنو هي المتجهة اللي كتساوي لنا DO في الشكل DO؟ ها هي نعاود نرسموها DO نمثلوها هي هذه. شنو هي المتجهة اللي كتساويها؟ يعني خص يكون عندها نفس لا ديريكسيون نفس لو سونس نفس المنظم لا ميم نورم. اذا هي هذه نيت هي او بي حيت لي سوبور ديالهم سون باراليل حيت اصلا كونفوندو وعندهم لو ميم سونس حيت غاديين الفوق بجوج وعندهم ايضا لا ميم نورم حيت اصلا او هي المنتصف ديال القطعه دي او دونك المسافه دي او كتساوي المسافه او بي. عاوتاني المتجهه اللي كتساوي لنا او ا او ا ها هي او ا المتجهه او ا. شنو هي المتجهه اللي كتساويها في الشكل؟ هي المتجهه سي او. اذا المتجهه هي سي او. بالنسبه للمتجهه سي دي ما هي المتجهه التي تساوي سي دي في الشكل؟ غادي نقلبوا على المتجهه اللي الحامل ديالها كيوازي سي دي هو بي ا. عندهم نفس لو سونس يعني نفس المنحى وعندهم ايضا نفس المسافه نفس لا ميم نورم. دونك سي دي كتساوي المتجهه بي ا. سي كلير؟ اون باس. ايغاليتي دو دو فيكتور. غادي نحاولوا دابا ننشئوا واحد المتجهه اللي كتساوي لنا ام ان في الشكل. الا بغيتي ترسم متجهه كتساوي متجهه اخرى وبغينا تكون لوريجين ديالها هو النقطه او، اذا متجهتين متساويتين غادي يكون عندهم لا ميم ديريكسيون. ميم ديريكسيون هذا هو العنصر الاول نفس الاتجاه نفس يعني لو ميم نفس سون باراليل. يعني غادي نرسم واحد المستقيم يوازي ام ان ويمر من ا. يعني كنرسموه هكذا عفوا. هذا هو العنصر الاول لا ميم ديريكسيون. ثم العنصر الثاني ميم سونس ميم سونس. ام ان غاديه لتحت يعني خصها تقلد ا هادي خصها تقلد ام في الحركه ديالها ام حتى هي غادي تمشي لتحت. ثم العنصر الثالث يعني ميم نورم يعني المسافه اللي كاينه ما بين ام حتى الان غادي تكون هي نفسها المسافه اللي غتكون من ا حتى ل باغ اكزومبل هي هذه ا او. دونك المتجهه ا ام ا او كتساوي لنا المتجهه ام ان على اساس يكون عندنا هذا الرباعي هذا ا او ان ام est un parallélogramme. هذا الرباعي هذا ام ا او ان متوازي اضلاع او لا ا او ان ام متوازي اضلاع. نرسم ايضا متجهه اخرى تساوي المتجهة ام ان وتبتدئ من النقطة ب. دائما نبدأ بالتوازي مستقيم يوازي ام ان ويمر من ب ثم نفس المنحى غتمشي لتحت ثم نفس المنظم يعني لا ميم نورم. اذا هنا فين غادي تكون هذاك لو كاتريام بوين نسميوه باغ اكزومبل اف. اذا المتجهة ام ان كتساوي المتجهة بي اف وغادي يكون عندنا هذا الرباعي هذا ام ان اف بي ام ان اف بي متوازي اضلاع تاع باراليلوغرام. ايضا غادي تكون عندنا المتجهه ا او كتساوي المتجهه بي اف حيت عندنا ا او كتساوي المتجهه ام ان وعندنا ايضا بي اف كتساوي المتجهه ام ان
كليهما يساويان نفس المتجه MN. إذا نستنتج بأن المتجهة AE كتساوي المتجهة BF. سي كلير؟ On passe. إلا كان عندي سي إي لو ميليو دو سيغمون AB، عندي واحد القطعة AB وعندي المنتصف ديالها I، نديرو هنا رمز التقايس. الوغ إلا عندي إي لو ميليو دو سيغمون AB، غادي يكون عندي هنا جوج ديال المتجهات متساويين. شكون هما؟ هما AI كتساوي المتجهة IB، أو بيان ممكن نجبدو عاوتاني متجهات أخرين متساويين. إلا بديت مثلا BI هنايا، إلا قلبتهم حتى هادو خصني نقلبهم، BI كتساوي المتجهة IA، تساوي المتجهة IA. Si I est le milieu du segment AB, alors AI égale le vecteur IB، ou bien BI égale le vecteur IA، ou bien عاوتاني العكس ديال هاد الخاصية هادي. si AI égale IB، alors غادي يكون عندي I et le milieu du segment هنايا، du segment AB. سي كلير؟ الخاصية مهمة أيضا لإثبات أن نقطة معينة هي منتصف قطعة، أو إذا كان لدينا منتصف قطعة فنستنتج منها متجهتين متساويتين. On passe. L'exercice suivant. L'objectif, c'est de retrouver les vecteurs égaux dans la figure. نعتبر هذا الرباعي هذا فهو متوازي أضلاع، أكثر من ذلك فهو مستطيل. ACKI فهو مستطيل. المطلوب هو نجبدو جميع المتجهات اللي كتساوي لنا المتجهة AB. المتجهة AB هي هذه. شنو هي؟ جميع المتجهات اللي كتساوي لنا AB في الشكل. هاد B فهي منتصف القطعة AC، إذا المتجهة AB كتساوي لنا المتجهة BC. أيضا غادي تساوي لنا المتجهة EF، حيث هما عندهم لا ميم ديريكسيون، حيث هما باراليل لو ميم سونس لا ميم نورم. وأيضا غتساوي لنا المتجهة FG، بويسك F est le milieu de segment G، دونك غتكون عندنا EF كتساوي لنا FG، et puisque EF égale AB alors FG égale AB. وأيضا غادي تكون عندنا AB كتساوي لنا المتجهة EG، وأيضا هاد EG هادي كتساوي لنا JK، puisque J c'est le milieu de segment IK. دونك هاد المتجهات هادو كلهم ce sont des vecteurs اللي هما إيغو. ننتقلو عاوتاني للمتجه FK، نقلبو على FK بعدا، نمثلوه هنايا FK، ناخدو ان اوتر كولور. عندنا هنايا FK. شنو هي المتجهة اللي كتساوي لنا FK؟ هي المتجهة AF، حيت F هي لو ميليو ديال AK، دونك FK إيكال AF. وأيضا المتجهة اللي كتساوي لنا FK على أساس يكون عندنا متوازي أضلاع هي المتجهة BG، هي هادي، باش يكون عندنا هاد الرباعي هذا متوازي أضلاع باراليلوغرام BG. تري بيان. أيضا عندنا واحد المتجهة أخرى اللي كتساوي لنا FK باش يكون عندنا متوازي أضلاع هي EG. دونك هاد المتجهات هادو كلهم متساويين، EG كتساوي BG كتساوي AF كتساوي FK، هادو كلهم بيناتهم إيغو متساويين. ننتقلو عاوتاني للمتجهة الأخرى اللي هي CD، نقلبو في الشكل على المتجهة اللي كتساوي لنا CD نمثلوها بعدا أولا هي هادي، CD هي هادي. المتجهة اللي كتساوي لنا CD هي DF، بويسك هاد دي هي المنتصف ديال القطعة CF، دونك هي DF. أيضا المتجهة اللي كتساويها هي FH، أيضا المتجهة اللي كتساوي FH هي HI. تري بيان. هاد المتجهات هادو كلهم سو سون دي فيكتور اللي هما إيغو، حيت عندهم لا ميم ديريكسيون، حيت عندهم أصلا لو ميم سوبور، عندهم لا ميم سونس، وكلهم متقايسين. هاد المسافات هادو DC FD HF HI سو سون دي سيغمون إيزوميتريك دو ميم ميزور، دو ميم لونغور. ننتقلو عاوتاني للمتجهة IE.
نقلبوا على المتجهة المتجهات اللي كتساويها اي او هي هادي. نقلبوا على المتجهة اي او، ها هي المتجهة اي او. شنو هما المتجهات اللي كتساويها؟ عندنا هاد المتجهة هي هاد المتجهة اف كا جي بلوتو كا جي. وعندنا ايضا واحد المتجهة اخرى اللي كتساويها هي اف حيت هما هادو اصلا باراليل دونك ميم ديريكسيون، وعندهم نفس المنحى غادي للفوق، وعندهم لا ميم نورم حيت هما متقايسين. هاد المسافة هادي كتقايس لينا هاد المسافة هادي. دونك جي اف تري بيان. وكتساوينا ايضا يو ا، كتساوينا ايضا اف بي، وكتساوينا ايضا جي سي حيت اصلا او هي المنتصف ديال القطعة ا اي. دونك ميم نورم. سي كلير؟